الإنذار الأخير. لما رأى شعيب عليه السلام كفر قومه واستكبارهم ورفضهم دعوته، حاول أن يوقظ مشاعرهم، فذكر لهم مصير الأقوام التي كذبت أنبياءها من قبل، وكيف دمر الله الكافرين بأمر منه، كقوم نوح وقوم هود وقوم صالح وقوم لوط الذين كانوا يسكنون في قرية قريبة من قوم مدين، وأخبرهم أن سبيل النجاة هو العودة إلى الله تائبين مستغفرين. لكن قوم شعيب استهزأوا بكلامه واستضعفوه، وهددوه بأنه لولا أهله وعشيرته لرجموه بالحجارة حتى يموت. فلما رأى شعيب عليه السلام القوم يهددونه وقد أظهروا حقيقة كرههم له، لم يقابل إساءتهم إليه بإساءة، ولكنه تعجب وسألهم سؤالا ليوقظ عقولهم: هل قومي أعز عليكم من الله؟ وهنا ضاق القوم بشعيب، فاجتمع رؤساؤهم وهددوه بطرده من القرية إذا لم يكف عما يدعو إليه ويعد إلى دينهم هو ومن آمن معه. لقد خيروه بين الطرد والتشريد وبين أن يعود المؤمنون إلى دينهم فيعبدوا الأصنام والأيكة، فأخبرهم شعيب أنه لن يعبد الأصنام والأيكة، وهذه مسألة لا يمكن حتى التفكير فيها، وكذلك رفض المؤمنون، فكيف يعودون إلى الظلام بعد أن رأوا نور الإيمان؟ وكان هؤلاء المكذبون يقعدون على الطرق يرصدون الناس الذين يأتون إلى شعيب ليمنعوهم عن الإيمان بدين الله، ويتوعدون من اتبعه وآمن به بأنواع من التهديد والوعيد. فنهاهم شعيب عليه السلام عن ذلك، وعرض عليهم ألا يعتدوا على المؤمنين حتى يأتي أمر الله فيكون هو الفصل بين المؤمنين وبين الكافرين.